راه حافظه العورة، قاتله راجلها وصاحبها ودوار. انا غنوريك كي غتجيك الدكاكه، انا غنوريك الملوك تاع الدكاكه كاملين ديال المغرب اش واقع ليهم دابا. السلام عليكم خوت متتبعين عبد الجوكر وعاش الملك. الخوت اليوم غنهضر على واحد الناس اللي كيبغيو يعطونا واحد الصورة زوينة على الحبس. اسمع اخويا، كلكم غادي كيبانو تصاوركم هنايا، من هاد ولد الحبيب البرقاق حتى لهداك الاخر ديالكم وداكادير. الا كنتي اخويا بغيت تهضر لينا على الحبس نصحنا، فيدنا بشي حاجة باش مبقاوش نرجعو لداك القنت. ماشي دوزنا الدكاكه، كنا فعلنا درنا شدينا بنادم حكمنا عليه في الكروه، درنا ليه فعلنا ليه تركنا ليه. هذيك هضره اخويا الا كنتي بدات تقولها لينا سير كولها، سير دهشر بنادم اللي عنده القلب في اليسر. ولا في اليمن، ولا اللي عنده شي قليب تاع الدجاج. تقول لنا حنا في 2006 كنت شاد كارتي كندير فيه كنفعل فيه. اش كنتي كدير فيه؟ كنتي بيكالا كيف يهضروا عليك، لا انت ولا انت ولا انت ولا انت. انا جمعتكم كاملين اليوم، كنتو بيادق. اش كنتو؟ بيادق ديال المدير، ديال الديتونسيوات، ديال الموظفة. كتدخلوا الدكاكات، نتوما اللي كتخبوا الدكاكات، نتوما اللي كتجمعوا الكارو ديال المساجن تعطوا المعنيين بالامر. كنتي بتوصل لينا واحد الرسالة وصلها لينا واضحة. خوتي الحبس راش فيه واش فيه، والديك كيتكرفسو، تقدر واحد النهار تعيطوا لك داركو يقولوا لك راه فلان مات ولا امك ماتت ولا كذا ولا كذا ولا كذا. الاعمار باذن الله. ولكن باش تبدا تفتخر علينا انا كنت شاد سيلون، داوني للعزله الفلان الفلانية، درت فيها عندي 4 سنين تاع الحبس، كي غندير غتجيني الدكاكه. انا غنوريك كي غتجيك الدكاكه، انا غنوريك الملوك تاع الدكاكه كاملين ديال المغرب اش واقع ليهم دابا. حاشا هاد الناس كاملين اللي كاع اللي كانوا كيدوزو الدكاكات في الحباسات تاع المغرب كاملين دابا انا كنتحداك كيديروا ليكوش. كنقسم لكم بالرب العظيم، والتقليد يبقى عليا هنا وهنا. الا ولاو كاملين كيديروا ليكوش، كاع اللي كانوا كيدخلوا التليفونات ولا سارطين الحشيش ولا سارطين اي حاجة كلهم تلاو بليكوش. وراك فهمتوني يا خوتي؟ تا ولات عندو 60 عام وداير ليكوش، حباسات عندو ما بقاوش. دروك تحشمو دروك تحشمو دروك تحشمو دروك تحشمو، وانتوما زايدين فيه. ترى طوبر ضارب الحبس، ترى خديجة ضارب الحبس، ترى حافظه العورة قاتله راجلها وصاحبها ودوار. لا تقول لنا حنا العرجات سيدي موسى كذا هادي هادي. وكنقولها لكم البياضق بربعه، نتوما يا البياضق بربعه من حالتكم كتبين ليكم كاع وجوهكم مخسرين وكاع حالكم مخسره. حنا ما تشفيناش فيكم، ولكن هذا الفيديو بغيت كلشي يبارطاجيه باش يوصل لهاد المسخين هذا اللي كيبغيو حنا يورونا. حنا كنصحو خوتنا باش ما يدبروش على الفصل 507 اللي دابا كاين اللي مواتهم دابا كيبكوا حدا المحاكم، كاين اللي ما يدير والو شاد 10 سنين تاع الحبس. غلط دار، كان سكران بالليل وقف على واحد. يلا قولوا لي باش جيت تبدا توصل لينا حنايا هضره ماشي هي هذيك، لا ما نقبلوش منك. باش تعرف تهضر لينا على واحد الحاجة، غتهضر لينا واحد الحاجة اللي غتنصحنا بيها. ما توشموش، ما ديروش، ما تفعلوش، ما تركوش، ما كذا. ماشي فانا بعدا كاين في المحليت شي كماره مالكم كنلقاه كيضحك علينا. انا كنت سونترال، انا و 93، انا عبد الجوكر و 93، وكنت عليك في سونترال، كنت في حي المصنف خطر، مشيت ضربت فيه التكوين شهرين ديال التكوين، وكان ولد مونتي الخرفوري هو اللي كيفرق الصوبه. ونقول لك شاف كارتي شكون اللي كاين، كان با عبد القادر شاف كارتي ولد قنيطره. ونقول لك شكون اللي كان شاد التليفون تا هي، كان واحد الدري رضوان ولد العريش عنده مؤبد يلا ضارب فيها 7 سنين. السي ولد الحبيب وولد الطبيب وولد الزبيب وولد ولينا كنسمعوا ولاد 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 الشيخات ولاد باترونات ولاد اللي كتدخل لي مو الدكاكه. انا ما كنسميهش راجل، اللي كيحط مو ولا خوه ولا صاحبته ولا عشيرو في شي موقف في الحبس، جيب لي الدكاكه، هذا مسميش راجل. راه كاينين منكم نتوما اللي كنهضر عليكم، نتوما كنتو كتدخلوا بمواتكم الدكاكات، كنتو كتغامروا بمواتكم. انا نغامر بمي ندخل بها الدكاكه، ها تجي موسخ ولا موسخه بدا يدير لي انا على امي، الله يلعن البوار تاع بوك، لا انت ولا انت ولا انت ولا انت في هاد النهار تاع اليوم. راه طلعت، صبرت عليكم تصبر، حنا كنقادو فيها من هكا وانتوما كتعوجو فيها من هكا، تماك بدلوا لينا نتوما حرب العصابات. تماك كنت اللي تفرج في شي فيلم في الشانيل دو ولا تفرج شي فيلم في البي سبور تما في الحبس ديال شي عصابة ميريكان وفي المكسيك بيطبق علينا حنايا هنايا. كنت انا شاد chambre، كنتي شاد امك اللي كنتي شاد بلاصتك يا ولد الخانزه ومريح ومكمش وكتصنت لمونتيفك. الناس القباح راه مكامشه اللي ضاربه الحبس ودايره هادشي اللي كتعاودو فيه نتوما اللي حافظينو، مكمشين في بلايصهم، خرجوا ضربوا المونتيف وخرجوا، وكاين اللي باقي الله يطلق سراحو. ما تقمش واحد اللعيبة شتيها ولا سمعتيها مع شي واحد تخرج بتطبق علينا حنايا. لا انا كنت في الحبس داير، اش كنتي داير؟ اش كنتي داير دار لامك في صحتك؟ اش كنتي داير؟ انت بشار، انت ولد الحبيب بعدا، انت بشار انت، ها شو حالتك كي دايرة؟ اش كاين شي واحد كيطلع السطح كنشر مارطو مخدتو بدا يتريني؟ انت واش انت حمق ولا مالك؟ وانت واش بغيت ترجعنا؟ انا مع شتك تفكرت الحبس مزيان هادي، اقسم بالله انا مع شتك ما تفكرت الحبس. كنخرجوا مع الصباح كنشربوا مطر مانطنا وكنبداو شوية نتسخنوا، نضربوا واحد الجريه كذا، طلع فطر التكا في العشية نفض منطقتك طلع حلال. هادشي اللي بغيت توصل لينا، هادشي اللي بغيتي زعما تقول لينا. وسيروا يا الموسخين، اللي عنده شي خريه يشدها. بغيتي دير واحد ال concept، ديري واحد ال concept زوين، نصح لي الشباب 16 عام 15 عام اللي باقي طالعين في الجيل، اللي باقي ما عارفش كيتسناهم. غتقول لي راه غتكرفس والديك، راه غتولي امك طالعين المحاكم هابطة وما عادش الفلوس، وغتولي امك جايك الزيارة محيداها مخليها هي خوتك بلا عشاء، وباش انت باش تبان قدام صحابك راه جايبه لك 1000 درهم. مزيانه هادي. انا راه كنهضر ملي خرجت غنخرج لك، انا غنخرج لكم كاملين ماشي من الجنب، من جميع الاجنبه غنخرج ليكم فاس. واللي بغى يتقبلني يتقبلني، باش يتقبلني ما يتقبلنيش. هاد الناس هادو وهذا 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 الربعه كيبغيو يوصلوا لينا واحد الهضرة اللي حنا انا بعدا كاين ما غاديش عندي، انا عارفكم كاملين بياضق نتوما. ولكن راه دري صغير غادي يشوف ديك الديكور تا هو غيمشي غيهز جنويه وغيمشي غيولي agressé وغيقول كذا، وغندخل وغندير وغنفعل وغنولي كذا وغنولي كذا وغنولي كذا وغنخسر وجهي وغندير وغنضرب لحمي وغيقول الدريات، حتى كيولي عاكل زارق شي زرقه ما عادش ام الوالدين. من جابت الفكرة؟ من هاد العقلية المسخه ديالكم يا المسخين. وانا كنطلب من جميع اللي شاف هاد الفيديو داخل الوطن وخارج الوطن، المتتبعين ديال عبد الجوكر، الرجال اللي كيعرفوني اش كنسوى، بغيتو يبارطاجيو هاد الفيديو ده باش يوصل لهادوك المسخين لهاد الربعه هادو. اش كنتي كدير؟ تنقولو كاع كنتي كدير، ما تقولش لينا اخويا. كنت جاتني 175 غرام، داوني للعزله، ما بقيتش كندير ليها، ما بقيتش كنفعل ليها. كيفاش؟ اش كتقول؟ انا غنقول لك كي درتي دخلتي 75 غرام، شرطيها وفي الاخر غتولي ديري les couches مع مدة الوقت. اش بدوي دوزت الحبس مفرقع، انا كنفرقع على امك اش دوزتي الحبس. نتوما اللي ناضي يقول سول فلان تحياتي لفلان، سول فلان تحياتي. حنا ملي كنقولوا تحياتي لفلان كنقولوا لفلان الرجالة، تحياتي عارفيني 20 انا بلا ما نجبدهم، يا في الحبس يا داخل خارج الحبس، يا في الجنوب يا في الشمال، عارفيني 20 بلا ما نجبدهم 20. وهاد الفيديو هذا خوتي درتو على هاد المكارب بربعه. علاش؟ اش نقول ليهم؟ ما فهمتي، ما كنبغيش نخسر الهضرة، وسمحوا لي بزاف اخوتي اللي خسرت الهضرة مع هاد البياضه كما غنقول، مع هاد البلانطوات تاع الحباسات، وكلشي بارطاجي الفيديو، كلشي بغيتو بارطاجي الفيديو. علاش بغيتو يوصل لهاد المقلقين هادو باش يحيدو هاد الصورة هادي اللي كيعطيو الشباب ديالنا؟ وتحياتي ليكم مع عبد الجوكر وعاش الملك والله يشافي لينا. وواحد ال message اخر لهاد الربعه هادي، اسمع اخويا واسمع اخويا واسمع اخويا واسمع اخويا، الا كنتي غتبقى تقول لينا بحال هكا راه غنجبدو عليك شي اسرار اللي انت ما غتحملهمش، اللي عندنا حنايا عليك انت، من ولد الحبيب حتى لولد اكادير. وتحياتي مع عبد الجوكر وفي خاطر هاد البيكالات هادو ديال الحباسات تاع الله يدير الخير.